مساء الخير. مرحب. اخبار؟ والله الحمد لله. شلونك؟ والله بخير الحمد لله، شو اخباركم؟ والله نشكر الله ونحمده. لك عراسي والله. حبيب القلب. احنا دائما بنعرفك بس من الكتابة، من الهي اول مرة بشوفها. هلا انا شخص عادي يعني. okay. ابو عبدو. تفضل حبيبي. لك شو عامل بالبشر؟ شو؟ شو شو؟ شو اللي؟ شو شو يا معلم؟ شو اسمك لك انت؟ انا بخاف مرة واحد مثلا يمسكك عن جد. ايه. لكن القصة هذيك مرة عم بتفرج على فيديو لإلك عم تعمل له إيه؟ format لل laptop. ايه. هداك كان جناني معلم، مسحت له كل شيء قال. ايه والله. وغيره وغيره شو كمان؟ شو غيره؟ ليش انا بحفظ يا معلم، انا شايف لك كثير فيديوهات. صاروا 35 وما فوق ما شاء الله، دق على الخشب. احلى محمود. ما في جنبي خشب والله. ها؟ انت وين معلم؟ شو انا بدقة هيك بضحك؟ هذا منين، بالشام هو ولا اسأله. من اين انت عم تحكينا؟ انا حاليا بالامارات. ايوه، انت منين انت؟ انا من حمص. اهلا وسهلا. شو شو اسمك انت؟ انا اسمي سري من بيت الشعلان. اسمك سري؟ ايه. ايوه. ايه والله. دقيقة دقيقة بس روح، دقيقة بس روح جيب مي واجيك دقيقة. ايه روح جيب، جيب لي معك مي كاسة. هلا معلم. المشكلة انه نحن ما عندنا كاسات، يعني احنا بس اناني مي مي. ايوه نحن كمان ما عندنا مي، ما عندنا كاسات. عجبتني هاي. انت وين هلا، بالشام؟ اي والله. لك على راسي والله. لك اهلي والله. محمد منجد، ابو مصطفى، شلونكم؟ شباب شباب، تحية لفلسطين، تحية لكل العالم اللي عم تتابعنا. عن جد عن جد اني حمصي، كل شوي بتذكر شغلي. ثواني اروح اجيب موكا، استنى. الله يحميك عمر. نقطتين، ما بعرف شو الاسم، دخيل قلبك اذا ترك لنا اسمك لنعرف شو اسمه. ابو عبدو ان شاء الله بعد هذا ابو عبدو. رح احط هذا الفلتر عندك يا هذا الفلتر؟ لا ما بعرف، بعدين مو خرج نحط ابو عبدو اكثر من واحد هيك وهالكنا. ليش معلم؟ احلى ابو الياس. ايوه محمود. مخيول انا. شباب هذا 2000 لنحكموا شباب، حاجة تحوص. هذا عمل لي 4 وجوه 5 وجوه مدري ايه شبو كانه. ليش هيك عملت مثل بروستي؟ ذكرتني فيلم بروستي تبع المرايا. سري لانه الغاية. معلم احلى احلى. هلا محمود، شو هالشوارب اللي ما بتفهم؟ شلك شيل الفلتر اذا ما عاجبك، شلك اياه. خيرتني صديقي. طيب راح احط لك فلتر ثاني انا. ايه جيب فلتر مي احسن. هيك منيح؟ شو بس ما يكون مسطي. طاقيتك ما بتفهم بالمرة، لبسك ما بيستوعب. ابو عبدو ما عاجبك الفلتر يعني؟ على التجديد ليش هيك عامل صورتك؟ عادي. كانك رايح خدمة زلمة. عم تتمسخر علي هلا؟ ليش هيك عامل صورتك؟ علي؟ مين هذا اللي ليش هيك عامل صورتك؟ والله ابو عبدو مو بس انت بتعمل ضروب بالناس. يلي ايه جلس إيه. نحن بنعمل ضروب. عرفت؟ طلعت ويت الشباب. ايه اول شيء لما كان عم يقول لك كان قاعد هو وراح جاب المي، هو انا جبت المي واجيت وحكيت معكم. ايه بعرف. هذا صدق. ما تكذب ما تكذب ما تكذب. حاجتك بقى. طلعوا توم ابو عبدو. هذا انتوا واحد شو اسمه؟ واحد اسمه سري فيكم، الثاني اسمه شعلان يعني؟ ايوه مزبوط. على راسي والنعم منكم والله. تسلم والله على راسي. بس شو معنى اسم سري؟ اول مرة بسمع بهذا الاسم يعني. والله ما بعرف انا، الله يرحمه ابي اللي سماني على اسم جدي. الله يرحمه، جدك كان سري؟ ايه. وستك شو كان؟ الله يرحمه. اذا ما تك تمزح مع العرب.